السلام عليكم الشبيبه. اليوم كان ماتش تاع بريمير ليغ، كان لازم نديرو فيديو سورتو كاين الجيري يلعب فيها بالرحمه. الماتش اللي تلعب بين ويست هام وليدز يونايتد. الماتش كمل 2-0 لويست هام، ليكيب تاع بالرحمه هما اللي ربحوا. شويه نهضروا على الماتش. قبل ما نهضروا على الماتش، كي تكون عندي نتيت انفورماسيون تفكر ولا انا نقول لكم، لا احنا نهضر لكم دركا شويه على ليدز يونايتد. هذه ليدز يونايتد جايه في النور انجلترا. السنه برك عاودت طلعت البريمير ليغ، باسكو كانت قبل في الشامبيونشيب ا مومون دوني هبطوا ميم التروازيام ديفيزيون. مي بكري كانت ايكيب دائما تلعب بريمير ديفيزيون في بريمير ليغ، كانت تلعب لي كوب دوروب، لحقت ميم لي فينال. برك باه نعطيكم اكزومبل، ربحوا ميم الشامبيونا في 92. الى تشفاو على ايريك كونتونا اللي كانوا يعيطوا له لو كينغ تاع مانشستر يونايتد. نهار اللي جا لونجلتير، جا ليكيب الاولى اللي جا فيها جا ليدز وعامو الاول وربح معاهم الشامبيونا في 92. بصح قعد عام عاد راح لمانشستر وبدات لافونتور تاعو. حاصل ليدز سي كلوب معروف. ها بعد عاود مع الوقت عاود طاح، حتى السنه اللي عاود طلع. يا 2 جاهم لونترينور ديالكم تعرفوه تعرفوه، مارسيلو بيلسا اللي يعيطوا له اللوكو الارجنتين، او ديجا كان في مارسيل، كان في ليل، كان سينيا تاني في لازيو بصح ما لعبش معاهم، على بها يعيطوا له اللوكو. تسمى عنده فيلوزوفي تاع اللعب وحده، تسمى ميم لي غران زونترينور يتبعوه. غوارديولا، زيدان مين كان المساعد تاع أنشيلوتي في الريال، كان يجي ساعة يدير ان ستاج عند بيرسا في مارسيل، مين كان في مارسيل. حصل دروك نبداو في الماتش. الماتش في روحو بدا ليدز بدات هي اللي اتاكات لي 10 بروميير مينوت. على بالكم ويست هام شويه اونيو اللعب تاعهم، مي ابري لي ان كاردور بداو يتحكموا في الماتش. دو بوت ليفيكاسيتي كيما يقول لك، ليفيكاسيتي دو بوت على فين دو لا بروميير ميطون 2-0. كواكو لا بوسيسيون كانت كتر ليدز، مي لي تير كانوا كتر الويست هام. بروميير ميطون كانت الويست هام بالرحمه. انا عجبني يلعب مليح، بلو بريزون فيزيكمون. انا نشوفوه راه يزيد باسكو راه يجري، راه يبارتيسيبي اللعب، مي سانسيرمون فيزيكمون راه بيان، ورانا نشوفو فيه امبليكي. رانا نشوفو فيه بالرحمه اللي كان في برينفورد مي كان في ليكيب تاعو. تسمى راه يدي في لا كونفيونس، راه يربح لي بوين. ما تنساوش هذا عامو الاول اللي قلتها لا ديرنيير فوا، نزيد نعاودها، هذا عامو الاول في بريمير ليغ، ماشي كيما الشامبيون الشيب تاع الانجليز. يا با تسمى ما عندنا ما نقارنوا بيناتهم، تسمى راه غير يطلع. فوالا بريمير ميطون كانت الويست هام. دوزيام ميطون ليدز دخلت تسمى معوله باه كيما يقول لك ديري غومونطادا. ويست هام دخلت تاني باه تجيري لو سكور. فوالا الور ليدز كانت غير تاتاكي، بوسيسيون دو بال ليها، ميم لي تير كانوا ليها، كان هما اللي يسيطروا على الدوزيام ميطون. تسمى لعبوا طري بيان، ضربوا البارا كلشي. ويست هام تما كانوا يجيريو. حنا نهضروا توجور على لي جوار تاعنا بيان سور. بالرحمه والله لعب بيان، الى يسيي بصح ما سعفوش الحظ. دائما مازال ما ظهرتلوش. انا ظنيت مازال ما ظهرتلوش اللي يقولوا لو بوت تاع الديكليك باه يطرطق. مي لعب مليح دون لونسومبل. عندي انا لعب مليح بيان سور. راك تشوفوا لي دريب تاعو، تشوف بلي كاينه لابارت تاع بالرحمه تاع فوالا. قعد حتى المينيت 75 مع لونترينور تاعو ديفيد مويز، دار شونجمون خرجو 75 مينوت. ما شكيتش عاقبو ولا باسكو ما لعبش مليح ولا باسكو انا عجبني سانسيرمون عجبني. مي هذه هي 75 مينوت. السيد غي يجري، ما كيما يقول لك ما بخلش. فوالا بتيت سيتي بريفو، وراه غير يزيد. فوالا فان ماتش ليدز ما طاقتش تماركي، كانوا طايقين نورمالمون، كانوا يستاهلوا يماركيو او موان بوت، مي لا غالب هما تاني
ما سعفهمش الحظ. الماتش كمل 2-0، 3 بوان الويست هام مكلاسين 5. علما باللي الشامبيون في الانجليز قبل ما يبدا يقول لك البيك 6، بكري كان البيك 4 دروك ولا البيك 6. لي بيك 6 هادو سي لي زيكيب اللي يقول لك هما اللي دائما يربحوا ولا مكلاسين. بكري البيك 4 كان مانشستر يونايتد، تشيلسي، ارسنال، ليفربول. ولي ديرنيير زاني من ولاو بيك 6 زادوا لهم توتنهام ومانشستر سيتي بيان سور. هاي ايماجيني دروك ويست هام راهم 5 مديباسين 3 زيكيب تاع البيك 6. شكون؟ ليفربول، توتنهام، ارسنال وارسنال. الوغ فوالا راهم بيان، راهم ان شاء الله اون كوب دوروب. هذا ما كان خاوتي. جوست باه نقول لكم تاني البيتيس تاع ماندي لعبوا وربحوا، ما شفتوش الماتش، شفت غير سكور. كانوا خاسرين بروميير ميطون 2-0 والدوزيام ميطون داروا لهم الرومونتادا وربحوا 3-2. يا خاوتي جيسبر لا فيديو عجبتكم ونقول لكم على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.